محمد سيد الدنيا وواحدها، ومشبع الكون تشريفا وتعظيما. صلوا عليه كثيرا دون ما ملل، وسلموا يا عباد الله تسليما. صلى الإله على النبي وسلم عدد النجوم وما بأرض والسماء، خير البرية كلها ما أنجبت كأحمد هاديا ومعلما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.